قال الرب الموسى قل لشعبك هو يرحل اضرب البحر بالعصا ينفتح لك في مخرج فأم موسى بالليل ضرب البحر بسرعة فانفتح في ضرب طويل وطريقا متسعا فانشق البحر نصف عبروا جملة سوية وصاروا في ماشين على الأرض السفلية وعمود النور دليل للطريق يدل بهم من قدام آل إسرائيل النور شاملهم يسوع الأرض والصخور في وسط قاع البحر والمياه كمثل الصور العالية من وياس دخل فرعون وتجسر بخيوله في إسرائيل ومع كل عساكر بعبيده يطاردهم فأتاهم عمود الغمام وحجز بصن صف في بقى فرعون وعبيده مطموسين قال المصريون نحن نهرب منهم من قدام آل إسرائيل الرب يحارب عنهم قال الرب الموسى اضرب البحر رد فضرب البحر بالعصا رجع الماء إلى أصله فانقلبت بكرة فرعون وغطسوا في وسط المياه وعبيده انطمسوا وعمتهم الظلمة فثار عاصف بعجاج في وسط البحر هاجوا وانطبقت أمواجه رجع الماء إلى أصله غطس فرعون وغص وصار الجميع كالرصاص ورسخوا في قاع المياه أشرقت الشمس تلك الساعة حين غرق ذاك الجبار وإسرائيل صار في شجاعة عبر البحر وصار جازوا البحر بسرور ماشيين على الأرض والصخور واضطروا مثل النسر ونزلوا على أعلى الطور حينئذ سبح موسى وجماعة إسرائيل ومعه كل الرؤساء بالتسبيح والتهليل وكان موسى والشعب يقولون بفم واحد تعالوا نسبح الرب أنه بالمجد تمجد الخيل وركاب الخيل طرحهم في البحر الأحمر وخلص إسرائيل من الذل والعار هذا هو إلهي أمجد اسمه العظيم هذا هو إله آبائي صانع كل عظائم حطم الجيش بجبروته الرب اسمه مكرم فرعون وقواته أفر فورو إبيهم خيار فرسانه الثلاثية في وسط البحر غطست وعساكر الحربية في قاع المياه رسخت وغطتهم المياه وغطسوا في الأعماق مثل حجر ورمى والبحر عليهم غلق يمينك يا ربي تمجدت بقواها يمينك يا إلهي أهلكت كل أعداها يا رب بكثرة مجدك
سحقت العدو الآثم وأرسلت روح غضبك فأكلهم مثل الهاشم من قبل روح قدسك وقفل ما مكسور ملموم وسكات الموج وحبك حين سميتي امف قال العدو اسرع وادرك واقصد كل غنائم واشبع نفسي وسيفي ويدي تملك دائم مدت يدك فغطسوا في بحر ليس له قرار في أسفل قعوا رسخوا كرصاص في مياه غزار من يشبهك في الآلهة يا رب من مثلك ممجد في قديسك يتعجب منك بسطت يدك والأرض ابتلعتهم بالعدل هديت شعبك إلى موضع راحتهم هم سامعوا وغضبوا وتملكهم قلق عظيم وأهل فلسطين هربوا وشملهم حزن جسيم اضطربت رؤساء آدم وقلق مؤاب واحتر وفزع كل التخم لما سمعوا الأخبار انحلت سكان كنعان والرعد أخذتهم ولحقهم خوف وأحزان وبطلت حرقتهم بقوة ذراعك يصيرون كالأحجار حتى يجوش شعبك يجوش شعبك المختار ادخلهم جبل ميراثك وغرسهم في تلك الدار في مسكنك ومحلك الذي اعددته للأرض الملك لك وحدك والعظمة والسلطان دخل فرعون ضدك بالعسكر والفرسان لأنهم دخلوا في البحر ومشوا الكل وسطه بمراكب وعساكر نمنفت شاسي إثو الرب جاء بالماء وكبس على الخيول وكل القوم وإسرائيل مشي عاليابس خين سميتي ام في يوم فخذت مريم اخت هارون الدف بيديها والنسوه معها يرنمون بطبلهم حواليها فبدات مريم النبيه تغني قدامه وتقول والنسوه معها سويه يدقون سنوجا وطبول يغنون بغنى يطرب يقولون بفم واحد تعالوا نسبح الرب لانه بمجد الخيل وركاب الخيل طرحهم في البحر الاحمر يا فرحه اسرائيل بخلاص من الأشرار بالقطع انقطع ماء البحر والأعماق صارت مسلك وموسى فيها عبر والعدو سقط في ملك أرض غير منظورة أشرقت الشمس عليها وطريقا مستورا أف موشي هيوت الماء السائل وقف قدام موسى وهارون بعجب لا يوصف اوهم براز اقصن فرعون ومركب غطسوا اسفل في القاع في اليم وبنو اسرائيل عبروا ناف جنيورو ام في يوم وكان موسى يسبح قدام وطلعوا من الميناء الى حين وصلوا بتلامه ابشا
شافن سينا. مديحة لصوتك يوم الثلاث صفحة 119.